ليش نحن اليوم متواجدين بال Town Center؟ لأنه صار عندهم صالتين ألعاب جديدة. تواصلوا معنا وخبرونا أنه نجي نشرح لكم عنهم. والصالة الجديدة اللي فتحوها هي صالة ألعاب البولينج. وال game عم تكون 12 ضربة بأربع مسارات. وصالة البولينج بال Town Center مصممة بديكورات حديثة وإضاءة كلها 2025. واستراحة اللاعب عم بتكون مصممة بطريقة حديثة بتخليك تشوف اللعبة وانت مرتاح. والصالة الثانية الجديدة بال Town Center هي صالة ال Magic Car. مشوار اليوم للأطفال من عمر ال5 سنين لعمر ال40 سنة. وهي السيارات والموتورات تتميز إنه كلها بتشتغل على البطارية، يعني آمنة لأولادكم. والسيارات اللي فيها كلها مصممة على الطراز الحديث وكلها ألوان حلوة وإضاءتها بتاخذ العقل. وإذا حابين تعرفوا شو أسعار الألعاب بال Town Center حطوا لنا نقطة.